هاهي عكري، فلفل عكري، هاهي مرقه حمراء خطر، ها هو فلفل عكري، هاهي طوماطيش تاع الحبة مرحيه، هاي حبه هنا تقيس حبه هيدا، هاهي هايدا. طوماطيش مصبره، هاهي شوية برك، هذا تحمس شوية تقلى، ها هو يتقلى اللحم، ها هو ديري اللحم، ها نحمسوه شوية. حميصه، ها هي الحميصه، تخلوه يتقلى شوية، يتقلى مليح، ها هو حمسوه يتقلى. بعد ما تحمس ديروا المرقو الماء، هاي الخضرة، هاي الزروديه، ها هي ديري الزروديه هكا، ها هي لوبيا، ها شوية لوبيا، لوبيا ماشطو ماشي لوبيا هايدا، ها هي القرعة والفلفل. من بعد كي يطيب نديرو الحار. هاي الخطيوه نغطوه هكذا. وهذا طعام هاوليك كان يابس فتلتو يبستو، ودوك راني ها غسلتو مغسول، هاوليك شمختو، ها هو مغسول، ها هو هكذا، ها مغسول، هاوليك دوكا هكذا نديرو شوية زيت ونديرو فور هكذا. ها لازم نشفوه بشوية زيت، ها هكذا الزيت، ها هو ديروا له الزيت هكذا، ها هو مفتول باليد، هذا فتلته في الدار يبستو، ها ها هو هكذا، ها هكذا كي تغلي القدرة دوكا نرجعوه يفور. ها ليك هذا طعام نديروه حنا في العراس، كاين تاع قبايل يديروه في العراس، مرقه حمراء، لوبيا ماشطو والقرعه والزروديه واللحم، لحم بقري. بعد ما طاب طعامنا فار عاودناه ودوك رجعناه فار، دوكا ها هو ندهنوه، ها هايدا ها طعامنا طاب هايدا. حندهنو، كاين اللي يدهنو بالسمن ولا بالزبده ولا بالزيت، حنا راح ندهنوه بالزيت، راح نديرو له تاع قبايل يدهنوه بالزيت هكذا. هاي ليك زيت قبايل، هذه زيت الزيتونه، ها هكذا، ها هي ها هو ها يدار في العياد ولا في الفرح، نديرو فيه surtout كثرتها في العراس، طعام تاع العراس حنا نديرو في العراس هذا باللوبيا ها هو هكذا، ها هو ها هو. هكذا. هكذا. ها طعامنا واجد، هاوليك. هاي ديروا الخضرة من فوق واللحم. هاهي هذا. هذا شوفوا ديك الخضرة، هاوليك الراس تاع الحار هذاك اللي كان مواجد. بعد ما طابت المرقه ما درناش يطيب، بعد ما طابت المرقه درنا ذاك الراس تاع الحار. ها هو دوك الوجد نحطوه، ها هو. هايما ها هي دوك نعمر المرقه. هاو طعامنا هاو واجد. الله يجعل ان شاء الله يكون عجبكم وشهيه طيبة، وبقاو على خير.